الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما وقال تعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. رئيس الحفل المبجل والأساتذة الكرام وضيوفنا الكرام وزملاء الأعزاء، أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة المباركة خطبة وجيزة حول المذاهب الأرضية والنظام السماوي. يا إخواني البررة، آلاف مؤلفة من الأديان والمذاهب ظهرت على هذا الوجه من الأرض، وأنواع متنوعة من النظريات والوجهات برزت وطلعت وتنوع الناس اعتناقا وقبولا. هذه أمة يهودية، هذه أمة نصرانية، هذه أمة بوذية، هذه أمة زردشتية، هذه أمة رأسمالية، هذه أمة شيوعية، هذه أمة هندوكية، هذه أمة برهمية، وما إلى ذلك من الأمم المتعددة المختلفة. يا إخواني الأكارم، هذه الأديان تقوم على تحريفات الغالين وانتحال المبطلين، إنها تقوم على التقاليد الإنسانية بالقوانين الرسمية، إنها تقوم على الأوهام الغالية من الأفكار البشرية، إنها تقوم على الخزعبلات الجاهلية أم التوهمات الباطلة. فكيف تستطيع أن تصعد البشرية؟ وكيف تضمن فلاحها ونجاحها؟ وكيف ترشد سبيلها ونهجها؟ وكيف تصلحها وتربيها تربية إنسانية، تربية بشرية، تربية خلقية، تربية تمنع من الشر؟ إنها تفلس وتضعف في بنائها وأساسها. فكيف تكون معوانا فيرجى؟ إنها خائبة خاسرة، وأصحابها تسود وجوههم وترهقها ذلة وهم في الآخرة يخسرون. يا إخواني الأكارم، كيف تقابل هذه الأديان الإنسانية ذلك الدين القويم الذي أنزل من فوق 7 سماوات؟ كيف توازن ذلك الدين الذي خلقه اللطيف الخبير؟ كيف توازي ذلك النظام السماوي الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه؟ كيف تواجه ذلك الدين كيف تواجه ذلك النظام الذي يعلم خالقه وحاكمه كل شيء ويمنع من إيثار الدار الفانية، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى؟ كيف توازي هؤلاء أديان ذلك الدين المستقيم الذي يعلم خالقه وحاكمه كل شيء؟ إنه عليم بذات الصدور، إنه غفور رحيم، إنه مالك يوم الدين، إنه خلق فقدر، إنه خلق فسوى، إنه ذو القوة المتين، إنه ذو العرش المجيد، إنه فعال لما يريد، إنه لطيف خبير، إنه فالق الحب والنوى، إنه يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، إنه صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا إخواني الأكارم، هذا الدين السماوي هو الذي يسعد وينجي، هو الذي يصلح ويقيم، هو الذي يمنع الشر والفساد، هو الذي ينشر الأمن والعدل، هو الذي يربي تربية صالحة مفيدة، تربية تحتاج إليها الإنسانية اليوم، تربية تهذب النفوس تثقف العقول، لتكون الإنسانية تصعد في ظلاله الوارفة سعادة أبدية حقيقية. واجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، واجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، فندامة العقبى لمن يتكاسل. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.